السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحوال جيده. ايوا البنات، هذا اول خروج ليا من بعد الحجر الصحي. واول وجهه غادا نمشي ليها وهو البحر، لانني توحشت بزاف بزاف بزاف. كنحماق على البحر وكنحماق على الطبيعه. وكيف كتعرفوا هاد الايام او هاد الشهور ما كناش كنخرجوا نهائيا، فالطبيعه كنت كنشوفها غير في التلفازه والبحر، وكنبقى نقول الله امتى ان شاء الله نمشي للطبيعه و... ونسمع الامواج البحر. والحمد لله جا هاد النهار، الحمد لله والشكر لله. المهم البنات، هادشي راه داز عليه سيمانه وزياده، غير الفيديو اللي يلا مونطيتو. المهم البنات، ان شاء الله حنا شادين الطريق دابا للبحر، وغنديكم معايا ان شاء الله تفوجوا معايا وتستمتعوا معايا بالاجواء.